صباح الهدوء والجوهر. كتاب اليوم ليس مجرد نصائح، بل هو طوق نجاة لكل من عاش لحظات الرعب التي لا تفسر. هل شعرت يوما أن قلبك سيتوقف، أو أنك تفقد عقلك في لحظة زحام، أو حتى وأنت جالس في بيتك؟ نوبات الهلع ليست مجرد خوف، هي جحيم داخلي. اليوم سأكشف لكم سر مفتاح الهلع، The Panic Switch. الكاتب جيفري هاميس ظل أسيراً لهذا الرعب لسنوات، حتى اكتشف حقيقة واحدة غيرت حياته. الهلع ليس عدواً لنهرب منه، بل هو سوء تفاهم مع دماغنا. واليوم سنتعلم كيف ننهي هذا الخلاف للأبد بأسلوب عملي ستبدأ نتائجه من الآن. استعدوا، فاليوم سنستعيد مفاتيح السيطرة على حياتنا، وسنحول ذلك الرعب الساكن في صدوركم إلى مجرد ذكرى عابرة لا تملك من أمركم شيئا. الفصل الأول: خدعة إنذار الحريق. لماذا يهاجمك جسدك؟ لنبدأ بالدخول إلى غرف التحكم العميقة في عقلك. هل سألت نفسك يوماً: لماذا في لحظة سكون تامة وأنا جالس أحتسي قهوتي أو أشاهد فيلماً، فجأة ينفجر كل شيء؟ ضربات قلب تتسارع كأنها قطار جامح، ضيق في التنفس يجعلك تشعر أن الأكسجين قد نفد من الكوكب، ودوار يشعرك أن الأرض تميد من تحتك. الكاتب جيفري هاميس يخبرنا أن ما تفرزه أجسادنا في تلك اللحظة ليس علامة على مرض عضال، وليس مؤشراً على سكتة قلبية وشيكة كما يهمس لك وسواسك. الحقيقة أغرب بكثير. ما تعيشه هو نظام حماية خارق، لكنه يعمل في الوقت الخطأ. تخيل معي أنك قمت بتركيب أحدث نظام لإنذار الحريق في منزلك. هذا النظام حساس جدا، وظيفته أن يطلق صفارات الإنذار إذا شم رائحة دخان ليحمي حياتك. الآن تخيل أنك تقوم فقط بطهي شريحة لحم، فخرج القليل من البخار، وفجأة انطلقت الصفارات، وبدأت الرشاشات بسكب المياه، وأغلقت الأبواب تلقائيا. هل هناك حريق؟ لا. هل النظام تعطل؟ أيضا لا. النظام يعمل بكفاءة عالية، لكنه أخطأ في تقدير الموقف. اعتبر البخار حريقا مدمرا. هذا بالضبط ما تفعله اللوزة الدماغية أميجدلا في رأسك أثناء نوبة الهلع. هي تطلق هرمونات الأدرينالين والكورتيزول بكميات ضخمة لتجهزك لواحدة من ثلاث: القتال، الهروب، أو التجمد. Fight, flight or freeze. جسمك الآن في حالة استنفار قصوى. هو يضخ الدم للأطراف لتركض، ويوسع حدقة العين لترى الخطر، ويزيد التنفس ليمد عضلاتك بالقوة. لكن المشكلة يا صديقي أنك لست في غابة، ولا يطاردك أسد. أنت ربما في متجر، أو في السيارة، أو حتى في سريرك. وبما أن هذه الطاقة الهائلة لا تجد مكانا تفرغ فيه، لأنك لا تركض ولا تقاتل، فإنها ترتد إلى الداخل، فتتحول إلى ذلك الشعور المرعب بالخنق والارتجاف. جيفري هاميس يضع يدك على الجوهر هنا، ويقول لك: السر ليس في إيقاف الأعراض، بل في فهم كذبتها. عندما يبدأ قلبك بالخفقان، بدلاً من أن تقول يا إلهي سأموت، قل لنفسك: شكراً يا جسدي، أعلم أنك تحاول حمايتي، وأعلم أن هذا مجرد إنذار كاذب. أنا لست في خطر. إن فهمك لهذه الآلية الحيوية هو أول مسمار في نعش نوبة الهلع. أنت الآن لست ضحية لمرض غامض، أنت مجرد صاحب جهاز إنذار حساس جدا يحتاج إلى إعادة ضبط. ولكن هنا يأتي السؤال الأهم: إذا كان فهم الخدعة هو الخطوة الأولى، فما هي الحركة القتالية التي تجعل هذا الإنذار ينطفئ في ثوان معدودة؟
كيف يمكن لقرار واحد تتخذه في قمة الرعب أن يحولك من إنسان يرتجف إلى إنسان يبتسم في وجه العاصفة؟ في الفصل القادم سأكشف لكم عن المفتاح السحري الذي غير حياة آلاف البشر، التقنية التي تجعل الهلع يهرب منك بدلاً من أن تهرب منه. استعدوا، لأن ما ستسمعونه في الفصل الثاني هو القنبلة الحقيقية في هذا الكتاب. الفصل الثاني: مفتاح الإيقاف، السر الذي لا يريدك الخوف أن تعرفه. أهلا بك في الفصل الأكثر إثارة، الفصل الذي سيقلب موازين القوى في داخلك. بعدما فهمنا في الفصل الأول أن الهلع هو مجرد إنذار كاذب، يأتي السؤال الكبير: كيف نطفئ هذا الإنذار وهو في قمة ضجيجه؟ يقول جيفري هامس إن أكبر خطأ نرتكبه جميعاً هو أننا نحاول تهدئة أنفسنا. نعم، قد يبدو هذا غريباً، لكن عندما تحاول التهدئة: يا رب تنتهي النوبة، سأحاول التنفس ببطء، سأحاول الهروب للمنزل، فأنت ترسل رسالة مبطنة لدماغك تقول فيها: أنا في خطر حقيقي وأحاول النجاة. هذا الهروب هو الوقود الذي يجعل نوبة الهلع تستعر وتستمر. إليك السر الجوهري: الهلع يتغذى على مقاومتك، إذا قاومته زاد، وإذا هربت منه طاردك. فما هو الحل؟ الحل هو ما يسميه هامس ب The Switch أو قلب المفتاح. بدلاً من أن ترتعد وتقول أرجوك توقف، عليك أن تفعل شيئاً يصدم دماغك ويجعل اللوزة الدماغية تتجمد من الدهشة. عليك أن تطلب المزيد. تخيل أنك في قمة النوبة وقلبك يخفق بشدة. بدلاً من الخوف، قل لدماغك بلهجة تحدي: هل هذا كل ما عندك؟ أريد ضربات قلب أسرع، أريد أن يرتجف جسدي بقوة أكبر، أعطني كل ما لديك من أدرينالين الآن. لماذا تنجح هذه الطريقة الانتحارية؟ لأن الدماغ لا يمكنه أن يفرز هرمونات الخوف وهو يشعر أنك تطلبها. الخوف مبني على الهروب، وعندما تطلب المزيد، أنت تتحول من وضعية الفريسة إلى وضعية المهاجم. في تلك اللحظة يختل توازن النوبة، ويحدث ارتباك في نظام الإنذار، ويبدأ الأدرينالين بالانسحاب فوراً، لأن العقل المنطقي استلم القيادة. هذا هو مفتاح الإيقاف. إنها اللحظة التي تقرر فيها ألا تكون ضحية لمشاعرك الجسدية. جيفري هامس يخبرك: واجه العاصفة بصدر مفتوح، وستكتشف أنها مجرد ريح باردة لا تملك أن تكسرك. ولكن أعلم ما يدور في ذهنك الآن. كلام جميل يا جوهر، لكن كيف أطبق هذا عملياً في وسط الزحام أو وأنا أقود سيارتي؟ كيف أحول هذا التحدي إلى خطوات ملموسة بالثواني والدقائق؟ هنا يأتي دور السلاح السري الذي يدرسه هامس لكل مريض يزوره. في الفصل الثالث سأعطيك خطة 21 ثانية، الخطة التي إذا طبقتها أعدك أنك ستنهي أقوى نوبة هلع قبل أن تكمل العد التنازلي. هل أنت مستعد لتمسك السلاح بيدك؟ القادم سيهز كيانك. الفصل الثالث: تقنية 21 ثانية، خطة الطوارئ التي لا تخيب. الآن نأتي للجانب الذي سيغير قواعد اللعبة تماماً. أنت في قلب العاصفة، الأدرينالين في أعلى مستوياته، وعقلك يصرخ: أنجدوني. هنا يضع جيفري هامس في يدك سلاحاً يسمى خطة 21 ثانية. لماذا 21 ثانية تحديداً؟ العلم يخبرنا أن موجة الأدرينالين التي تسبب كل تلك الأعراض المزعجة تستغرق وقتاً قصيراً لتصل لذروتها، ثم تبدأ في الانخفاض، ما لم تقم أنت بإعادة شحنها عبر الخوف والمقاومة. تقنية 21 ثانية
هي طريقتك لقطع الطريق على هذا الشحن. إليك كيف تطبقها عملياً وبكل دقة. بمجرد أن تشعر ببدء تلك النفضة الأولى أو ضيق التنفس، لا تهرب، لا تغمض عينيك، ولا تبحث عن مخرج. بدلاً من ذلك، ابدأ بالعد التنازلي من 21 إلى 1، ولكن ليس عدداً عادياً، بل هو عد التحدي والمطالبة. قل في سرك أو بصوت مسموع إذا كنت وحدك: 21. أنا أقبل هذا الشعور تماماً، أعطني كل ما لديك. 20. قلبي يخفق؟ رائع، هذا يعني أنني حي وقوي. 19. هل هذا أقصى ما يمكن للأدرينالين فعله؟ زدني أكثر. استمر في العد التنازلي ببطء وهدوء. ما الذي يحدث في دماغك الآن؟ أولاً، أنت شغلت الفص الجبهي المسؤول عن المنطق والرياضيات، وهذا يسحب الدم بعيداً عن اللوزة الدماغية المسؤولة عن العواطف والرعب. ثانياً، أنت وضعت سقفاً زمنياً للنوبة. أنت تقول لدماغك: أمامك 21 ثانية فقط لتفعل أسوأ ما عندك، وبعدها سأستمر في يومي بشكل طبيعي. يؤكد هامس أنك نادراً ما ستصل إلى الرقم 1 دون أن تشعر بهدوء مفاجئ يغمر جسدك. لماذا؟ لأنك توقفت عن إطعام وحش الهلع بوقود الخوف. لقد صدمت نظامك العصبي ببرودك وثباتك، فلم يجد بداً من إيقاف الإنذار. هذه التقنية هي صمام الأمان الذي سيجعلك تمشي في الأسواق، تسافر وتدخل الاجتماعات وأنت تشعر بالسيادة المطلقة. أنت لست خائفاً من النوبة، بل أنت تنتظرها لتمارس عليها قوتك الجديدة. ولكن هناك فخ خفي يقع فيه الكثيرون، فخ يجعلك تعود لنقطة الصفر دون أن تشعر. أشياء نفعلها يومياً نظن أنها تحمينا، لكنها في الحقيقة هي التي تبني سجن القلق حولنا. في الفصل الرابع سأكشف لكم عن وهم الأمان المزيف، وكيف أن الأشياء التي تحملونها في حقائبكم وجيوبكم هي التي تمنعكم من الشفاء. هل أنتم مستعدون للتخلص من أصفادكم؟ القادم سيحرركم فعلياً. الفصل الرابع: وهم الأمان المزيف، حرق الجسور والتحرر من الأصفاد. وصلنا الآن إلى منطقة شائكة جداً، لكنها ضرورية للشفاء التام. هل تحمل في حقيبتك دائماً زجاجة ماء خوفاً من جفاف حلقك أثناء النوبة؟ هل تتأكد دائماً من وجود علبة الدواء في جيبك حتى لو لم تستخدمها؟ هل تختار الجلوس بجانب الباب في أي مكان عام لتهرب بسرعة إذا حدث شيء؟ الكاتب جيفري هامس يطلق على هذه التصرفات اسم سلوكيات الأمان الكاذبة. قد تظن أن هذه الأشياء تساعدك على الهدوء، لكن الحقيقة الصادمة هي أنها الوقود الخفي الذي يحافظ على استمرار القلق في حياتك. لماذا؟ لأنك في كل مرة تعتمد فيها على زجاجة الماء أو القرب من المخرج، أنت ترسل رسالة قوية ودائمة لعقلك الباطن تقول: أنا لست آمناً بمفردي، أنا في خطر دائم، وهذه الأشياء هي التي تنقذني. أنت هنا لا تعالج الخوف، أنت فقط تخدره وتبني حولك سجناً من الشروط لكي تشعر بالاطمئنان. الجانب التطبيقي في هذا الفصل هو الأكثر شجاعة. يطلب منا هامس أن نبدأ بحرق هذه الجسور تدريجياً. إذا كنت لا تخرج إلا بزجاجة ماء، اخرج اليوم بدونها لمسافة قصيرة. إذا كنت تتجنب الصفوف الطويلة في المتجر، ادخل في أطول صف وتعمد البقاء فيه. إذا كنت تجلس دائما قرب المخرج، اختر اليوم أبعد زاوية وجرب شعور لا مفر. الهدف هنا هو أن تثبت لدماغك عبر التجربة العملية أنك بخير، ليس لأن معك ماء أو دواء، بل لأن جسدك قوي
وجهازك العصبي سليم وقادر على التعامل مع أي شعور داخلي. يقول هامس جملة تقشعر لها الأبدان: الحرية تبدأ عندما تدرك أنك لا تحتاج لأي شيء خارجي لتكون آمناً. عندما تتخلص من هذه العكازات النفسية، ستشعر في البداية ببعض القلق، وهذا طبيعي، لكنه القلق الذي يسبق التحرر النهائي. أنت الآن تهدم جدران الزنزانة التي بنيتها بنفسك. ولكن هل يكفي أن نحرق أدوات الأمان؟ ماذا عن حياتنا اليومية التي توقفت؟ ماذا عن أحلامنا التي أجلناها خوفاً من نوبة مفاجئة؟ في الفصل الخامس سأعلمكم القاعدة الذهبية التي ستجعلكم تمارسون حياتكم بقوة حتى في وجود القلق. استعدوا، فنحن نقترب من الحرية الكاملة. الفصل الخامس: استراتيجية العيش رغم القلق، كسر قيد الانتظار. والآن نصل إلى المنطقة التي يتقرر فيها مصير حريتك. هل سألت نفسك يوماً: لماذا أشعر أن حياتي متوقفة في محطة انتظار لا تنتهي؟ لماذا أشعر أنني أعيش بنصف قلبي ونصف عقلي، بينما النصف الآخر يراقب جسدي بخوف؟ الكاتب جيفري هامس يضع إصبعه على الجرح في هذا الفصل، ويخبرنا بحقيقة قد تكون مؤلمة لكنها محررة. أنت لست مسجونا بسبب نوبات الهلع، أنت مسجون بسبب انتظارك لاختفاء نوبات الهلع. تخيل معي أن حياتك عبارة عن سفينة ضخمة وسط المحيط، وأنت القبطان. فجأة بدأت الرياح تعصف، وبدأت الأمواج تضرب السفينة. ماذا يفعل القبطان الخائف؟ إنه يترك المقود، يركض إلى غرفته، يغلق الأبواب، ويظل يرتجف منتظراً أن يهدأ البحر ليخرج ويقود مجدداً. لكن الحقيقة المرة هي أن البحر قد لا يهدأ لأسابيع، والسفينة ستظل تائهة. القبطان الشجاع، القبطان الذي يمثل نموذج جوهر الكتب، هو الذي يمسك المقود بكلتا يديه، وعيناه على البوصلة، والأمواج تلطم وجهه، والرياح تصفر في أذنيه. هو لا ينتظر هدوء العاصفة، هو يقرر الإبحار من خلالها. هذا بالضبط ما يطلبه منك هامس عبر استراتيجية الاندماج الكامل. القلق يا صديقي يتغذى على المراقبة. عندما تظل تسأل نفسك: هل قلبي يدق؟ هل يدي ترتجف؟ أنت تعطي القلق الأكسجين الذي يحتاجه ليبقى حياً. الحل هو أن تسحب منه هذا الأكسجين وتوجهه نحو حياتك الواقعية. إذا كنت في العمل وشعرت ببدء الضيق، لا تذهب للحمام لتغسل وجهك وتختبئ، بل انغمس أكثر في ملفاتك، في صوت زميلك، في ملمس القلم بين أصابعك. اجعل حواسك هي جسرك للواقع. قد يقول لي أحدكم الآن: يا جوهر، كيف أركز والقلق يصرخ في رأسي كالمجنون؟ هنا نأتي لاستعارة الراكب المزعج. تخيل أنك تقود حافلة، وفي المقعد الخلفي شخص فوضوي يصرخ طوال الوقت: سنصطدم، انتبه، ارجع للمنزل. إذا توقفت لتقاتله أو لتطرده، فأنت قد عطلت الرحلة وأعطيته ما يريد، وهو الاهتمام. الحل العبقري هو أن تتركه يصرخ. لا تجادله، لا تحاول إقناعه بالصمت، فقط استمر في القيادة. مع الوقت هذا الراكب المزعج سيفقد طاقته، سيشعر أن صراخه لا يؤثر على مسار الحافلة، وسينتهي به الأمر صامتا أو نائما في الخلف. هذا هو القبول الذي نعنيه. القبول ليس هو الاستسلام للضعف، بل هو الموافقة الشجاعة على وجود الشعور المزعج مع الاستمرار في الفعل الضروري. جيفري هامس يخبرك أن الشفاء لا يأتي بالصدفة، بل يأتي عبر إعادة البرمجة العصبية التي تحدث عندما تفعل الشيء الذي تخاف منه وأنت في قمة خوفك. في كل مرة تذهب فيها للسوق وأنت تشعر بالهلع،
وتقرر البقاء والاندماج في التسوق، أنت تهدم لبنة من جدار سجنك. أنت تعلم دماغك درساً عملياً مفاده: انظر، لقد شعرت بالرعب، ومع ذلك لم يمت جسدي ولم أفقد عقلي، بل وأنهيت تسوقي بنجاح. هذه التجربة العملية هي السم الذي يقتل وحش القلق. لذا يا شريكي في هذه الرحلة، من اليوم لا تجعل القلق سبباً لعدم الفعل. إذا كنت تريد السفر، سافر، والقلق رفيقك في المقعد المجاور. إذا كنت تريد البدء في مشروع، ابدأ، ودقات قلبك المتسارعة هي موسيقى البداية. تذكر دائماً، نحن لا نشفى لكي نعيش، نحن نعيش لكي نشفى. وعندما تصل لهذه المرحلة من التصالح، عندما يصبح القلق مجرد ضجيج في الخلفية لا يملك قرارك، ستكتشف أنك أصبحت إنساناً جديداً، إنساناً لم يعد يخاف من مشاعره، بل يفهم لغتها ويقودها نحو بر الأمان. ولكن هل هذا يعني أننا سنظل دائماً في حالة تعايش؟ أم أن هناك لحظة فاصلة، لحظة يتحول فيها هذا التعايش إلى انتصار ساحق ونهائي؟ في الفصل السادس والأخير سأعطيك الخارطة النهائية، تلك التي سترسم ملامح مستقبلك الذي طال انتظاره، المستقبل الذي لا مكان فيه للقيود. الفصل السادس: فجر الحرية، الخارطة النهائية لما بعد الهلع. والآن يا صديقي، وصلنا إلى المحطة الأخيرة في رحلتنا مع كتاب مفتاح الهلع. قد تعتقد أننا انتهينا من شرح التقنيات، ولكن الحقيقة هي أننا الآن فقط سنبدأ في بناء حصنك المنيع. هل تساءلت يوماً ما الذي سيحدث في اليوم التالي؟ اليوم الذي تستيقظ فيه ولا تشعر بذلك الثقل في صدرك. الكاتب جيفري هاميس ينهي كتابه برؤية ثورية يخبرنا فيها أن الهلع لم يكن عدواً جاء ليدمر حياتك، بل كان معلماً قاسياً جاء ليوقظ فيك قوة كانت نائمة. الشفاء الحقيقي ليس هو العودة إلى حالتك القديمة قبل القلق، بل هو التحول إلى نسخة مطورة من نفسك، نسخة لا يمكن هزيمتها نفسياً، لأنها اختبرت أقصى درجات الخوف وانتصرت عليها. تخيل معي أنك تقف الآن على قمة جبل عال، تنظر إلى الوراء، إلى تلك الوديان المظلمة التي كنت تسكنها، وادي الخوف، وادي التجنب، ووادي الأمان المزيف. أنت الآن ترى الخارطة بوضوح، تدرك أن كل نوبة هلع واجهتها بشجاعة، وكل مرة قلت فيها أريد المزيد بدلاً من أرجوك توقف، كانت بمثابة لبنة في بناء شخصيتك الجديدة. أنت الآن لا تملك مجرد تقنيات، أنت تملك منظوراً جديداً للحياة. يقول هاميس إن القلق هو وهم العجز. هو يحاول أن يقنعك بأنك ضعيف، وأن جسدك يخونك، وأن العالم مكان موحش. ولكن بوقوفك اليوم هنا وبفهمك لهذه الاستراتيجيات، أنت كسرت هذا الوهم. أنت أدركت أن تلك الأعراض الجسدية المزعجة ليست إلا طاقة أدرينالين طائشة تبحث عن مخرج، وأنت من يوجه هذه الطاقة الآن. بدل أن تحرقك هذه الطاقة، اجعلها وقوداً لطموحاتك. في هذا الفصل يعلمنا هاميس أهمية الامتنان للمحنة. قد يبدو هذا غريباً، كيف أمتن لنوبات كانت تجعلني أرتعد؟ الجواب هو أن القلق جعلك أكثر وعياً بجسدك، أكثر تفهماً لمعاناة الآخرين، وأكثر تقديراً للحظات الهدوء والسكينة. الشفاء هو أن تصل لمرحلة تقول فيها للقلق: شكراً لأنك علمتني كيف أكون شجاعاً.
شكرا لأنك جعلتني أدرك قيمة الحرية التي كنت أعتبرها أمرا مسلما به. الآن وأنت تستعد لغلق هذا الفيديو والعودة لحياتك، أريدك أن تحمل معك هذه الخارطة النهائية. في جيبك الأيمن سلاح 21 ثانية للطوارئ، وفي جيبك الأيسر عقلية القبول والاستمرار، وفي قلبك اليقين بأنك لست وحدك، وأن ملايين البشر مروا من هذا الطريق وخرجوا منه أكثر إشراقاً وقوة. لا تنتظر الكمال، لا تنتظر يوماً تختفي فيه المشاعر البشرية الطبيعية، فالخوف جزء من بشريتنا. ولكن عاهد نفسك اليوم ألا تسمح للخوف بأن يجلس في مقعد القيادة أبداً. اجعله دائماً راكباً في الخلف بينما أنت تقود سفينة حياتك نحو المرافئ التي تحلم بها. إذا عاد القلق ليزورك لا تنزعج، بل ابتسم له كصديق قديم فقد تأثيره عليك. قل له: أعرف خدعتك، واصنع ما شئت، فأنا مستمر في طريقي. صديقي في جوهر الكتب الصوتية، هذه هي لحظة ميلادك الجديد. الهلع كان مجرد شرنقة ضيقة، واليوم أنت تخرج منها لتفرد أجنحتك. امشي في الأسواق المزدحمة بزهو، سافر للمسافات التي كانت تخيفك، واجه الاجتماعات بصدر مفتوح، واعلم أن كل نبضة قلب سريعة هي تذكير بأنك حي، قوي ومسيطر. لقد انكسر القيد وتبخر الوهم، وأشرق فجر حريتك التي لا رجعة فيها. شكرا لأنكم سمحتم لي بأن أكون رفيقكم في هذه الرحلة التحولية. إذا وجدت في هذا الكلام نورا فلا تبخل به على من لا يزالون يتخبطون في الظلام. انقل الرسالة، كن أنت مفتاح الخلاص لغيرك، ولنخبر العالم أجمع أننا لسنا عبيدا لمخاوفنا. كان معكم جوهر الكتب الصوتية، رفيقكم في رحلة البحث عن العمق والقوة والحرية. نلتقي دائما في جوهر المعرفة، وإلى ذلك الحين ابقوا دائما أسيادا على أنفسكم، واثقين في خطواتكم، وأحرارا في أرواحكم. إلى اللقاء.